السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، محبي فتح حسان وقناة فتح حسان. صباح النور، صباح الخير، صباح الرباح إن شاء الله. نهار مبروك يدخل علينا وعليكم بالصحة والسلامة والهنا والرزق. بون، كنشكرو قاع لي زامي ديال لي زابوني ديال فتح حسان وقناة فتح حسان، وكنتمنى لكم التوفيق. باش ما نطولش عليكم، ما قدرتش باش ندير اللايف البارح في الليل لأسباب خاصة. دونك غادي ندوزو ديريكتومون ان شاء الله لا كورس ديال اليوم ان شاء الله. اوتاي 4400 ستيبل تشيز، فاتح مارس 2020. كورس ديال التحلقيز ان لونغ ديستانس ليا 4400. سي ان تيران بينيبل، غادي يكون تيران شويه دور. خوتي كي لا أخفي عنكم شيئا، هي سيت كورس تري ديفيسيل ا ديشيفري. جي دي ان كورس تري ديفيسيل ا ديشيفري. كورسة صعيبة شي شوية، يحاول بنادم ما يغرقش فيها بزاف. دونك غادي ندوزو ديريكتومون التحليلات ديالنا، باش يلحقوا الاخوان يشوفوا الفيديو ويصوبوا اللعب ديالهم. وما غاديش غنحاول ما امكن ندوز بالزربه باش ما نعطلكمش، ولكن ماشي مشكل. يعني كورسات 3 و 4، غير كيف ما قلت لكم راه سيت كورس طري ديفيسيل ادي شيفري، صعيبه شي شويه. الكورسه اللي غادا تقدر تخلص مزيان. دونك غادي نمشيو ان شاء الله للتحليلات ديال لي كورس ديالنا. غادي نمشيو لو نيميرو 3. هاد لو نيميرو 3 سي ان هونغر دو 6 ans. ديجا دار هاد المسافة في اوتوي. لو 3 2019 دار 5e في هاد لو بري هادا نيت. وفي لو 24/3/19 كانت اري وقف، ما قدرش ينقز. كانت عندو لا فالور ديال 60، فالور هونديكاب كانت عندو ديال 60. اليوم لا فالور ديالو هبطات 2 كيلو، غادي ب 58. جا اون هو دو طابلو ما كيهمش، يعني ما عندوش شي بوال ديال الجوكي اللي هو ثقيل. كيدير تيران بينيبل، ما عندوش مشكل. دونك غادي نثقو فيه، غادي ندخلوه لا سيليكسيون ديالنا. هاد لو نيميرو 3 غادي ندوزو ديريكتومون ميزامي لو نيميرو 5. سي ان هونغر دو 7 ans. هذا الرقم 5. هونغر عنده 7 سنين. دار هاد المسافة في اوتوي بزاف ديال المرات. كان كيتبلاصا بلا فالور ديال 53 و 54. اليوم لا فالور ديالو طلع ل 57. ولكن تبلاصا بها، مي تبلاصا بهاد 57 دو فالور، مي في 4000 متر، في 4000 ماشي في 4400. غير هو باش كيعجبك هاد العود هذا بوليفالون، كيدير كاع لي طيران، ما عندوش مشكله مع اللور ولا مع الكولون ولا مع السوبل ولا مع الطري السوبل ولا يعني كيتادابطا كاع مع لي سول. دونك
اون لو غارد بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. غادي نمشيو لانوتر شوفال اللي هو الرقم 6. هاد الرقم 6 لو نيميرو 6 هونغر دو 6 عنده 6 سنين. دار هاد المسافة 3 ديال المرات، غير هي في دي كورس اللي هما صغارين، نو سون با دي هونديكاب، ماشي كينتيات. مرة طاح ومرات اريطا ومرة كانا. دابا نقصيدو 1 كيلو في لافالور هونديكاب ديالو. عنده ان بون بوا ديال الجوك، دونك سي ان شوفال بور لي سيربريز، بوركوا با. دونك غادي نحطوه في لي سيربريز هاد لو شوفال هذا. عندنا النوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 7، الرقم 7. هذا ستا نوفوني كما كنقولو، مولود جديد بالنسبة لي كينتي. هي فميلة جيمون، عندها 5 سنين. جيمون دو ستيبل، زعما كدير ستيبل مزيان. اون بون سوتوز، هي كتنقز مزيان. عندها ان بون فالور هونديكاب. هذا لو بروميي كينتي ديالها. ما عمرها ديباسات 3900 في حياتها، وما عمرها جرات في اوتي. غير هي سيت اون ايكول، وكتعرفو لا فامي نيكول. فهاد لي سبيسياليتي كيكونو مزيانين. دونك كيعجبها التيران لور. غادي ناخدو لو ريسك، رغم ان كما قلنا مولود جديد، ونديروها في لا سيليكسيون ديالنا. بوركوا با بور اون بلاص، وماشي بعيد تكون هي لا ديرنيير مينيت. كنقول لكم ماشي بعيد تكون هي لا ديرنيير مينيت ديالنا. دونك غادي ندوزو ميزامي النوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 8. هاد الرقم 8 اللي هو هونغر عنده 7 سنين. دار 3 د المرات هاد المسافة هادي في اوتوي، جا مرة وحدة. عنده اون بون فالور هونديكاب ديال 56 ديال 56 كيلو. جا 4 العام اللي فات في هاد لاكورس هادي نيت. كان اون هو دو طابلو، يعني زايد على اليوم. كان الجوكي ديالو ديك الساعة فيه 70، ولا فالور ديالو كانت 60. هاد العام هذا تاميليورا في لا فالور ديالو، عنده 56، وبالنسبة للجوكي عنده 66.5. دونك غادي نحطوه بارمي لي 5. هاد 8 هذا غادي نحطوه بارمي لي 5 ديالنا بور اون بون بلاص. دونك غادي ننتقلو خوتي لانوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 9، الرقم 9. هذا هونغر عنده 6 سنين. ستان شوفال دو ستيبل، يعني عود ديال ستيبل، كيعجبو اوتوي 2 sur 2 في اوتوي، بيان بلاسي او بوا، moins 1 kg sur l'échelle des valeurs handicap. يعني هاد العود هذا غادي نشدوه وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. دونك خوتي
غادي نمشيو للنوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 11 رقم 11. هذا الرقم 11 نتوى فورميلا. هذه ستين جيمو فورميلا نتوى عندها 6 سنين. دارت هاد المسافة 3 ديال المرات، 7ème 6ème اي 5ème. قلت جات دارت هاد المسافة 3 د المرات، جات 7 و6 و5 افيك 55 دو فالور. لا فالور ديالها كانت عندها 55. اليوم ناقصين ليها كيلو في لا فالور ديالها. مي لو سول بيمول، يعني المشكل اللي عندها هو انها عندها رونطري من 24/11/2019 ما جرات، ولكن هذا ما يمنعش على اساس اننا نغامرو ونحطوها بور اون سيربريز، ولا اقتضى الحال ندخلوها لا سيليكسيون ديالنا اللي مالا، باش ما نقولوش لكم صابونه. ماشي صابونه، بنادم يلعبها. الصابونه هي 13 البارح اللي كانت صابونه وقلنا لكم راها صابونه. ديك صابونه بصح. ملي كنكونوا عندنا الصابون راه كنقولوا عندنا الصابون. غادي ننتقلوا خواتاتي محبي فتحي حسان وقناه فتحي حسان اللي كنقدم لكم الشكر من هذا المنبر على الثقه ديالكم وعلى الدعم والتشجيع ديالكم وعلى التفاعل ديالكم معايا بلي ميساج في اليوتيوب. كنقول لكم شكرا بزاف اخوتي، كنقول لكم شكرا بزاف. غادي ننتقلوا للرقم 12 لو نيميرو 12 ستا هونغر دو 7 ans. هذا كما كنقولوا حنا بغل دو 7 ans، عنده 7 سنين. مره واحده دار اوتري، وفي هاد المسافه هادي في هاد لا ديستونس هادي طاح فيها. هو الام لو لور كيعجبو التيران لور. جا اون با دو طابلو. اتونسيون راه يبو سيربروندر هادو شوفال هذا، لان عندو لي كاباسيتي ديال التنقاز وديال ستيبل. ولكن كما كنقول لكم اتونسيون، ما تنساوش راه هاد الكورسه هادي راه صعيبه شي شويه، رغم انها فيها 13 العود 14 نون بارطون. راه ديك 13 عود راه يخرج منها العجب، راه الي ديفيسيل ادي شيفري. انا كنقولها وكنعاودها. بنادم يلعب بعقلو، بنادم يلعب بعقلو، لان راه كاينين اللي يشوفوا اللي ما هضرناش عليهم في التحليل ديالنا ويقدروا يخلقوا المفاجاه. اتونسيون راه كاينين عواده اللي ما هضرناش عليهم في التحليل ديالنا يقدروا يديروا المفاجاه ويكونوا في لاريفي. هادشي علاش كنقول لكم بنادم يحاول ما امكن يمينيميزي في اللعب ديالو اليوم، ما يكترش فيه ويلعب بعقلو باش حتى لا طاحلو الاوردر. علاش لا الا بغى الله سبحانه وتعالى او ديزوردر او موان ديزوردر بعدا ولي بونيس يتخلص مزيان. غير بنادم يمينيميزي في اللعب ديالو. كنقولوا حنا اللهم نص خساره ولا خساره كامله. اذا غادي ننتقلوا للنوتر شوفال عود اخر اللي هو غادي يكون
لا غروس سوربريز دو قناة فتحي حسن واللي غادي نغامر به، غادي نحطو في لا سيليكسيون ديالي. يعني هاد العود هذا نعطيكم الرقم ديالو بعدا باش قبل ما نهضر لكم عليه، اللي هو الرقم 13 لو نيميرو 13. هذا هونغر دو 5 باقي صغير، باقي يعني هذا غيكون هو لا سيربريز، لا غروس سيربريز ديال فتحي حسن. هاد 13 هذا غادي يكون ابوندوني بالنسبه بار لي باريور ولا بار لي بريس جو بونس، ولا المهم هاد العود هذا غادي يكون ابوندوني. ولكن انا غادي نغامر بهاد العود هذا لان دار 2 sur 2 à Auteuil moins 1 كيلو سير ليشيل دي فالور، واخا ما كافياش لان العود باقي صغير ما كيتحملش، باقي ما كيتحملش بزاف ديال لو بوا. بقى في لو هونديكابور ونقصلو 1 كيلو من ليشيل دي فالور ديالو. جا اون با دو طابلو، كيعجبو لور تيران تقيل كيعجبو. دونك انا هاد العود هذا غادي نغامر به وغادي ندخلو لا سيليكسيون ديالي باش نكونوا واضحين، يعني باش بلا ما نبقاو نهضروا بزاف. غادي ندخلو لا سيليكسيون ديالي هاد العود هذا يجي او ما يجيش. بالنسبه ليا انا بان ليا ديجا داير 2 على 2 في اوتاي، ناقصينلو 1 كيلو، جا في لو بادو طابلو. واخا يكون ابوندوني هاد العود هذا، انا غادي ناخد لو ريسك، غنغامر به وغادي نحطو في لا سيليكسيون ديالي. ولكن هنا كيبقاو لي شوا، كيبقاو الاختيارات، كيبقى الاختيار ديالكم نتوما كوم دي باريور اولا كوم دي تيرفيست. غادي يبقى الاختيار ديالكم، لان هنا دائما كيبقاو لي شوا. حنا كنوصلوا لكم يعني المعلومه بطريقتنا الخاصه، ولكن كيبقاو لي شوا ديالكم نتوما. دائما لي شوا كيبقاو ديالكم، لان الوقت اللي كتسمعوا التحليل مثلا وتشوفوا داكشي اللي عطيناكم ديال ويشوفوا ديالنا افيك لي سوربريز، او لا ديرنيير مينيت الا كانت عندنا وعطيناها لكم. بحال دابا كنقول لكم راه لا ديرنيير مينيت تقدر تكون هي لو سات مثلا، او وربما يكونوا مع دي زوطر شوفوا اللي ما غنقدروش نقولهم لكم دابا حتى الفيديو الاخر ان شاء الله. كيبقاو دي شوا ديال لي باريور وديال لي تيرفيست. انا هنا كنقولها، انا هنا كناخذ المغامره وغادي نلعب هاد لو 13 وغادي نحطو في لا سيليكسيون ديالي، وغادي نعطيه حتى لي زابوني ديالي، حتى لي زابوني ديالي غادي نعطيه ليهم وياخدو معايا حتى هما لو ريسك. مي ديك الساعه ملي غنعطيه انا لي زابوني ديالي انا هاد لو 13 وبغاو يحيدوه هما، كيبقى الشغل ديالهم. مي انا غادي نعطيه ليهم، غنحطو ليهم بحال غنفرضو عليه ولو ما يجيش. مي كيبقى ديك الساعه هو ملي يمشي يقطع كيبقى له شوا ديالو. انا كنقول هاد الهضره لي زابوني ديالي حتى هما كنقولها لهم، حتى هو منين يمشي يقطع، منين نعطيه اللعب ديالو ويمشي يقطع وبغى يحيد له 13، كيبقى هذاك الراي ديالو والشغل ديالو هو كيتحمل فيه المسؤوليه. دونك الى هنا كنكونوا سالينا التحليل ديالنا ديال العواده ديالنا. غادي ندوزو كالعاده، غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا اللي غادا تكون كالاتي ان شاء الله. ولكن انا كنعاود نقول لكم خوتي، الكورسه راه غادا تكون شويه اليوم كومبليكي، غتكون شويه رقاق. كنقولها ونعاودها، بنادم ما ياخذش لو ريسك بزاف، ما يلعبش بزاف، مي مينيميزي، يحاول يمينيميزي اللعب ديالو ويدير اون باز اللي هي مزيانه. لان كنظن غيكون واحد جوج د العواده سيور غيكونوا في لاريفي، غير هادوك الجوج يدور بهم بنادم ويحاول ما امكن
يستافد، ونطلب الله التيسير للجميع والخير للجميع والله يوفقنا كاملين. دونك غادي ندوزو خوتي ان شاء الله للتحليل ديالنا، لا باردون، لا سيليكسيون ديالنا اللي غادا تكون كالاتي. عندنا 9، 3، 8، 11، 5، 6، 12، 13. أعيد: 9، 3، 8، 11، 5، 6، 12 et 13. أعيد: 9، 3، 8، 11، 5، 6، 12 و 13. هذه هي لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله اللي غادا تكون في اللعب. مي غادي ندوزو لي سيربريز ديالنا اللي غادي هادو دي سيربريز، يعني انا كنحطهم كنعاونكم بهم لا اقل ولا اكثر، ما كان يكونوش عندي انايا في لا سيليكسيون ديالي. ملي كندير اللعب ديالي بالاكس كنلوحهم من اللور. نتوما عاوتاني الا اقتضى الحال بغيتو تلعبوا بلي زيكس وتلوحوهم من اللور، انا غادي نقولهم لكم والله يجيب التيسير. هما 1 10 و 7، 1 10 و 7. داك الديس ممكن يحيدو كاع بنادم، ولكن كيبقى لنا الان والسات، كيبقى لنا الان والسات بنادم يلوحهم من اللور، وربما يخلقوا شي مفاجأة. علاش لا؟ لان داك الان عنده لو توب ويت 72 كيلو، داكشي علاش ما هضرتش لكم عليه، ولكن انا تحدثت لكم عليه شويه. عنده لو توب ويت ديال 72 كيلو، عنده بليس 3 في لاشيل دي فالور. هادشي علاش تخوفت منه ما حطيتوش في لا سيربريز ديالي، سيتادير عنده لو توب ويت 72 كيلو، عنده بليس 3 على بالنسبه لا فالور على لو سيكسي الاخر ديالو اللي دار التيران لور. هادشي علاش انا ما بغيتش ندخلو لا سيليكسيون ونحطو اللور ككاله باش غنلوحو من مور الاكس في اللعب ديالي انايا. وبالنسبه للست انا قلت لكم هذاك راه سيتا نوفوني، يعني مولود جديد، ستا نيكول. علاش ها هو كان عندي ديجا هنايا في لا سيليكسيون، ولكن خرجتو اللور لان كاينين عوادة اللي ديجا داروا المسافه، داروا التيران، داروا عنده بريوريتير عليه، وهادشي علاش خرجتو لبرا لحتو اللور من مور فلي سيربريز. وغنحاول ما امكن انني ما غنفرطش فيه، غادي نلوحو من مور الاكس في اللعب ديالي ان شاء الله. دونك عندنا لي 4 نيميرو ديالنا اللي كنعاونوكم بهم، اللي هما 3، 1، 5، 8. أعيد: 3، 1، 5، 8. أعيد: 3، 1، 5 et 8. خوتي خواتاتي الله يوفقكم والله يجيب التيسير، وكنتمنى الرباح للجميع والتوفيق للجميع والله يجيبها سمينة. ودعواتكم كالعادة، دعواتكم كنطلبوا دعواتكم والله يوفقنا باش نساعدوكم والله يجيب التيسير. والسلام عليكم ورحمة الله.